وفينا les amis، معكم دريس. ومهدي. اليوم جينا نعرف واحد challenge سميتو challenge الرجوله. فسر لينا دريس شنو هو ال plan. challenge الرجولة ساهل بزاف. شنو هو؟ هو كنقول لك تلبس المايو ديال الفرقة l'adversaire ديالك، يعني العدو ولا الدوده ديالك، تلبس ال tenue ديالها باش تبان fair-play. وإلا مشيتي تلبستي هاد ال tenue، واحد la somme ديال الفلوس غتمشي للجمعية ديال اليتامى SOS Village d'enfants. OK، donc غادي نمشي نشوفوا المغاربة واش فعلا الرجولة ولا ماشي الرجوله. يلا بقاو معنا وشوفوا ال plan. السلام عليكم. ما تخافش ما تخافش، ما ندوش لك التليفون، ما تخافش. الزربه، شنو هو الفرقة اللي كتموت عليها، كتسطى عليها؟ اش بالك؟ ولكن الا قلنا لك تلبس ال tenue ديال مارسي، ديال l'OM، تقبل ولا ما تقبلش؟ لا، نموت على ال PSG. كتعجبني البارسا. السلام عليكم. السلام عليكم. الفرقة اللي كتعجبك؟ الرجاء. الرجاء. اللي قلنا لك دابا تلبس tenue ديال الوداد، ولكن شوف غتبان الرجولة الا درتها. ايوا صاحبي، زربنا عليك ياك. الفرقة اللي كتعجبك في المغرب ولا في برا؟ الوداد البيضاوي. اه، الوداد البيضاوي. ولا قلنا لك بالرجوله تلبس tenue ديال الرجاء؟ لا، فلوس يمشيو للجمعيه، نلبسوا هاني من الجمعيه. صح، قرار ال tenue الرجولة ديال بصح. دابا انت بارساوي pur. بارساوي pur. قبل بالرجوله تلبس tenue ديال الريال؟ عرفتي، انا الروح الرياضية. نقدر نلبسو، ماشي مشكل. رجوله رجوله، برافو عليه. شوفوا واحد اخر دابا، سير يلا. في هذه الحالة متفق. معلم، كاين راه ديك ال tenue، الدري الرجوله. جيفونتوس، اليوفي. اه، اليوفي. ولا قلنا لك غتاخذ واحد ال tenue ديال لاسيو؟ اه لا لا، ما يمكنش ليه. اه بلاتي. السلام عليكم. قول لي اين فرقه كتشجع؟ شنو قال؟ بايرن. كيشجع المايا. الله يحفظك، بارك الله فيك. ولا قلنا لك دابا نعطيك ال tenue ديال دورتموند، واش تلبس ولا لا؟ لا لا، صراحة لا. بايرن كتعجبني. ولكن بايرن. كان بلاتي، الا لبستيه واحد الفلوس غيمشيو لواحد الجمعية ديال الايتام. في هذه الحالة نقدر نقولها، ماشي مشكل. صح، انا ال tenue. راه هي ال tenue. اه، برا لبس. الفرقة اللي كتموت عليها في العالم زعما؟ في العالم؟ اتحاد جده. اتحاد جده. اتحاد جده. داركم هذه؟ اه، دار. صافي، اسير اسير، صافي صافي صافي. علاش قلتي لي سير؟ وشنو اتحاد جده؟ الديربي معنا غيلعب. اتحاد عمي. اه، هو معنا كيلبس tenue ديال الوداد. العاقل العاقل. معلم، هادشي يطلع الرجوله. Votre équipe préférée؟ Chelsea. Maintenant, si on vous demande de porter le maillot de Manchester? Dites oui. Ok, oui. En plus, c'est pour la bonne cause, donc. D'accord. C'est bon. حنا دابا قدام terrain، غادي نتلاقاو مع كاروشي واصباحي. كيتسناونا لداخل بجوج ودرنا معاهم، وغنشوفوا واش غادي يبانوا الرجوله. كيما الناس كاملين غندخلوا من الباب، يلا. عماد. بلاتي، معكم عادل كروشي، رجاوي ديال بصح، وديما رجا، والرجا راه في القلب. انس الاصباحي، لاعب ديال فريق الوداد البيضاوي، ودادي pur، ودادي حر، وكنموت على الوداد. بالنسبة لنا حنايا ها هي الرجوله، وهذه هي الرجوله. قمة الرجوله. انكم تنتوما بحالنا تعاونوا مع جمعية اليتامى. شنو كيعجبك انت في فرنسا؟ انا كيعجبني PSG. وانا كيعجبني مارسيل. مارسيل. هاك ها الرجوله.